السلام عليكم. اليوم بدنا نحضر السمبوسك بأسهل وأسرع طريقة، وإن شاء الله بأفضل نتيجة، مقرمش ولا أطيب من هيك. هلأ إن شاء الله بنروح على طريقة التحضير. منبلش بسم الله. أنا عندي هون كيلو طحين، كيلو طحين أبيض متعدد الاستعمالات. طبعا إذا بدكم إياها بكوب المقاس كمان بيطلع 7 أكواب. بدي أحط عليه هون معلقة صغيرة بيكنج باودر، عندي هون معلقة صغيرة كمان ملح، عندي هون نص كوب زيت نباتي شي 100 ملي. انا هون بدي استعمل الزبده، شايفين هيك بس بحراره المطبخ. هدول 3 معالق بيطلعوا شي 60 جرام. لازم هيك اخلطهم مع بعضهم، لازم نشرب الدسم للطحين. هيك صار عندي تمام، شايفين انا هيك خلطته مع بعضه صار مثل الرمل. اذا نضغط عليه هيك شايفين بترجع بتفرط. عندي هون نص كوب لبن زبادي او يوغورت، تقريبا شي 4 معالق او 100 جرام. شايفين 4 معالق عنا. هلا بدي اضيف المي شوي شوي وانا عم اعجن. هلا بنزله على الطاوله بصير اسهل علينا بالعجن. طبعا اللي عنده عجانه ممكن يستخدمها كمان. هيك صارت عندي العجينه تمام. شايفين هذا القوام نحن اللي بدنا اياه، ما بدنا اياها تكون لا كتير جامده ولا تكون كتير طريه، هيك القوام كتير منيح. وبالنسبه للمي انا حطيت هون كوب وربع، يعني شي 325 ملي. هلا بدي اقسمها. بكور العجينه، نغطى بطحين، نصفهم بالصينيه. بغطيها بنايلون، نخليها ترتاح لبين ما نجهز الحشوه. هلا ان شاء الله بدنا نحضر الحشوه. انا بدي احط هون معلقه سمنه، طبعا ممكن تحطوا زيت وممكن تحطوا زبده. بستناها تحمى شوي. انا فارمه هون 3 بصلات، 3 بصلات قياس وسط. طبعا البصل كتير طيب مع السمبوسك، ممكن تحطوا اقل كمان ما في مشكله. انا فارمتهم هيك فرم ناعم. حط معهم رشه ملح مشان يتقلوا معنا بسرعه. انا دبل هيك عندي البصل، شايفين بتكون كميه كتير كبيره بس وقت تقلوها بتدبل، ما بضل كتير منها. عندي هون 3/4 كيلو لحمه، طبعا ممكن اكثر ممكن اقل حسب ما بتحشوا السمبوسك. بحط لها بهاراتها. عندي هون معلقه صغيره فلفل اسود ومعلقه صغيره بهارات السبعه. طبعا هي بهارات السبعه انا عاملته بفيديو موجود عندي على القناه. بدي احط لهم معلقه صغيره ملح وقليهم مع بعضهم. انا عندي هيك اللحمه استوت، شايفين نشفت ميتها. طبعا بتدوقوها اذا بدها ملح او شيء، انا رجعت رشيت لها شويه ملح. هذا طبعا جوز خياري، اذا بتحبوا تحطوا شويه جوز هذا خياري. طبعا انا حاطه هون شي 100 جرام هيك فارمتهم ناعم. انا عندي هيك العجينه ارتاحت والحشوه بردت. هلا ان شاء الله بدنا نسوي راس السمبوسك. ناخذ قطعه دائما وبنغطي الباقي. برش شويه طحين، شايفين وقت تكون العجينه مرتاحه راسا بتفرد ما بتلم. هيك صار عندي تمام. طبعا ما بدنا يعني لا ترقوه كتير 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 رقيق، يعني هيك انه يصير يشف الايد ولا انه يكون سميك. هاي السماكيه كتير منيحه هيك تقريبا. يلا انا هلا بدي اسوي واحد تاني. انا رقيت هيك الرغيفين بس لازم يكونوا قد بعضهم، طبعا بيكون احسن. طبعا انا دائما بحب اجيب لكم اسهل واسرع طريقه. هاي الطريقه كتير سهله وسريعه، بنسوي كميه كبيره بوقت كتير قصير. طبعا انا هون بدي مقطع، اي مقطع متوفر عندكم او الحجم طبعا اللي بدكم اياه. هذا الحجم كتير منيح. هلا انا بس بدي اعلم هيك علام، ما راح اقطع على الاخير مشان اعرف وين بدي احط اللحمه. هيك كتير منيح. هلا بوزع اللحمه طبعا.
طبعا هون الحشوة قد ما بتحبوا. بنحاول نحط هيك بس بقلب الدائرة. شايفين هيك كثير منيح. بنحاول مثل ما قلت لكم ان هيك هذا المكان يكون فاضي ما في عليه لحمة مشان تلزق معنا العجينة منيح. هلا بجيب هذا الرغيف الثاني اللي رقيته وبنزله فوقه. بحاول اضغط هيك عليه. بهذا المقطع اللي علمنا فيه بنرجع بنقطع العجينة. هلا بنشيل هذا العجين الزايد. شايفين مسع بنرجع هيك بنعجنه بنلمه على بعضه، بنرجع بنريحه مشان نرجع نرقه مرة تانية. شايفين قديش عملنا كمية كتير كبيرة. هلا بحاول هيك كمان بالشوكة مشان ارجع اثبتها منيح مشان ما تفتح معنا، او بايدكم هيك كمان بيصير. هيك صاروا عندي جاهزين. شايفين قديش كم حبة سوينا ب5 دقايق، ما اخذ معي وقت حتى 5 دقايق. هلا انا بدي احطهم بصينية. انا حاطه هون ورق زبدة، اذا مو متوفر بنرش عليها هيك طحين كمان بيصير. بصفهم بالصينية. واذا بتحبون هلا بدي اسوي الاشكال العاديه اللي بنسويها كل مره، وانا مسويتها بفيديو سابق. انا كمان هيك رقيت رغيف. بدي اقطعهم دوائر. او اذا بتحبوا تستعملوا هذا القالب بتقطعوا بنفسه، هذا هو كمان هو مقطع مشان يطلع يعني القياس المضبوط معنا. بنشيل دائما هذا العجين الزايد. بدي اسوي هذا الشكل المعتاد عليه كلياتنا بنسويه. طبعا هاي بنسويه حبة حبة. مسكرة كتير منيح. واذا بتحبوا تجدلوها هيك. او اذا بتحبوا بنسكرها هيك بالشوكة. وهذا القالب كمان. نشيل دائما هذا الزايد. شايفين انا خلصت تشكيل، وهي الكميه طلعت عندي، طلعت كميه ما شاء الله كتير كبيره. طبعا انا كنت كل ما اخلص مجموعه احطها بالفريزر. شايفين هلا صاروا جامدين. بهي المرحله هلا بحطيهم بالكيس وبحطهم بالفريزر. امتى ما بدكم تقلوا بس بتطلعوهم من الفريزر بين ما يحمى الزيت، بس شغله 10 دقائق بننزلهم بالزيت. وان شاء الله هلا بنقلي وجبه وبنقدمها. ان شاء الله بدنا نقلي السمبوسك. انا محميه الزيت، طبعا لازم يكون الزيت غزير على حراره 170 180 بس مو اكتر. يلا بسم الله. هذا اللون كتير حلو. شايفين قديش نفخوا. يلا هلا بنزلهم على محارم مشان تسحب الزيت الزايد منه. هاي صحن السمبوسك صار جاهز. جد ولا اطيب من هيك، وجد النتيجه كتير كتير طيبه. بتمنى انكم تجربوها. لازم افتح وحده افرجيكم اياها. شايفين قديش فيها فقاعات ومقرمشه. اسمعوا شايفين قديش مقرمشه. جد هي العجينه ولا اروع من هيك. شوفوا بتحسوا فيها هيك طبقات طبقات. شايفين. طبعا انا بفيديو سابق انا عملت السمبوسك، بس انا حبيت افرجيكم هاي الطريقه. جد كتير سهله وكتير سريعه. طبعا انا عاملتها بنفس العجينه. جد هاي العجينه جربوها ما بتندموا ابدا ان شاء الله.
هذا هو، بتمنى يكون عجبكم. بتمنى طبعا إذا عجبكم ما بتنسونا حطوا لنا لايك، اشتركوا بقناتي إذا ما كنتم مشتركين، وأهلا وسهلا بالجميع، والسلام عليكم.